مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. فيديو اليوم في كجوران. لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. لا تنسون تضيفوني على الانستغرام وعلى الفيسبوك. باعوا هذا الشلال كلش حلو. منظره يخبل. هذا المول هنا مال كجوران. راح هاي الطلعة مال اقزاز قد حلوة. شلون تطل حلو على هذا المكان كله. ما احلى الخضار يم الشلال. الله بعد الخضار يم الشلال في دول. شي روعة. سبحان الله. شلون الله منطيهم افكار شلون يسوون. هسه اصعد فوق اشوفكم فوق شكو. ايش بعد هذا الدرج؟ تعبني. وصلنا مو بقى. هنا اكو شقق. هاو طبعا هنا تطلع على مناظر حلوة. هذا المكان، هاي الشقق تخبل. مناظر حلوة هنا. شوفوا، لان هاي تعتبر جبلية. حلو بعد جمال. وايش قد حلو. وهنا واحد بالناوي شيت ويا المي. هاي هنا عرس. شوفوا هنا الاجواء. هاي هنا عرس. الله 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 الله. حلو هذا عرس حلو. بالعافية عليهم. والاجواء شلون حلوة هنا. على المنظر شلون حلو هنا. هاي الطلعة الزجاجية هسه قلت لكم عليها، صعدت لها. شوفوا هنا المنظر مالتها ايش قد حلو. طبعا هاي لعيونكم اروح انا اضوج من هذا المكان. واو شلون حلو. وهم كاتبين هنا لا تقمزون ولا تهزوه. هاي هياتها كتابه. بابا شلون منظر ما شاء الله ايش قد حلو.
هاي هنا قلعة المركز الثقافي التركي. ووصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس، وإن شاء الله نجيكم فيديوهات جديدة. مع السلامة.